السلام عليكم إخواني أخواتي، مرحبا بكم في برنامجكم تكوين. حلقة جديدة نخصها هاد المرة نخصها التمرين. أول تمرين تابع الموديل ديال الادمنستراسيون دي بيرسونيل، غادي نشوفو فيه داكشي اللي قرينا في المرحلة ديال التيوري. كان نيميرو 1. Donc l'exercice qui يقول les éléments de salaire de Monsieur Talal, technicien informaticien dans une entreprise industrielle pour le mois de novembre 2003 sont les suivants. Le taux horaire 16 dirhams par heure, salaire de base 2880 dirhams, prime de panier 1000 dirhams, indemnité de transport 80 dirhams, indemnité pour frais de déplacement 300 dirhams, justifié à hauteur de 100 dirhams. Indemnité de fonction prime 100 dirhams, prime de rendement 100 dirhams, prime de bilan 120 dirhams, prime de responsabilité 200 dirhams. Logement de fonction, c'est un avantage en nature 300 dirhams. Donc travail à faire. نطلب لنا هو déterminer le salaire net imposable. Donc les informations complémentaires هما على الشكل التالي. هاد les informations complémentaires اللي تعاوننا في الحل ديال l'exercice. Le salarié a été recruté le 1/7/1997. Il a affecté les heures supplémentaires suivantes. Le 18 novembre entre 5h et 21h, dans un dimanche entre de 21h et 2h, le 24 novembre entre 2h et 21h, le 12 octobre entre ما بين 9 و 12 ديال الليل. دونك انا لخصتهم هاد لي زور سبليمونتير لخصتهم بالشكل التالي: ما بين 9 حتى ما بين 5 و 12 افيك لو طو دو 50%، لحقاش لو 18 نوفمبر سي ان جور فيري. ما بين 9 جوج avec un taux de 100% parce que لأنه جاب الحد، والحد أيضا يعتبر جو فيري ديال الويكاند. أيضا ما بين جوج لتسعة avec un taux de 25% لحقاش جور سي ان جور اوفرابل عادي. وما بين 9 حتى 12 ديال الليل avec لو taux de 50% لأنه جاب الليل دونزان، لأن هاد السوايع كانوا بالليل و dans un jour ouvrable. L'entreprise adhérée à la CMR avec le taux de 6% à la charge des salariés. Aussi assurance groupe maladie avec le taux de 1.5% à la charge du salarié et 1% à la charge de l'entreprise. Donc حنا غادي نركزو على la charge des salariés. أديري أيضا من خالط في لاسينيسيس افيك لو طو 4.29% ولامو 2%. إذا الحل ديال التمرين غادي نديروه إن شاء الله على شكل ان طابلو. كنصح لي ستاجير في بعض الحالات يستعنوا دي طابلو لأنهم كيكونوا كيسهلوا الحل ديال التمرين وكيتربح الوقت، سواء بالنسبة لي ستاجير سواء بالنسبة لي كونطابل. التنظيم في شكل دي طابلو كيسهل العملية. دونك هاد الطابلو غادي يكون في الجهة ديال لا كولون لي زيليمون سويفو، والجهة ديال لي لين لي زيليمون سويفو. في لا لين كاين كومون كالكيلي اكزومبل و بلافون. الجهة ديال لي كولون كاين لي زو لي سالير دو باز، اور سيبلومونتير، لي بريم d'ancienneté, les indemnités de transport, les indemnités de fonction, les indemnités de panier, les primes de rendement, primes de bilan, primes de responsabilité, frais de déplacement,
justifie, logement de fonction و SPG salaire de base global اللي هي القاعدة ديالو هي لو salaire de base plus les heures supplémentaires plus les primes plus les indemnités plus les avantages. غادي نجمعو هادشي كامل باش تلقاو لو salaire de لو salaire brut global. دونك لو salaire de base انطلاقا من التمرين هو 2880. les heures supplémentaires هما كما شفنا في التمرين هما على الشكل التالي: 5 ساعات في 5 ساعات في المرحلة في اليوم الأول. في المثال الأول ديال لي زور سوبليمونتير كاين 6 ساعات ما بين 9 ل2، كاين 8 ساعات ما بين 2 ل9، وكاين 4 ساعات ما بين 9 ل 12 ديال الليل. دونك الطريقة ديال الحساب هي 5 في 16 في 1.5 تساوي 120. 5 هي لي زور سوبليمونتير، 16 هو لو طو اوغير، 1.5 هي القاعدة اللي سبقنا شفناها هي 1 زائد لوطو. دونك التوتال كامل كيساوي 568 درهم. لو بريم دونسيانتي، بريم دونسيانتي كما كنعرفو هو لو سالير دو باز بليس لو اور سيبلومونتير فوا لوطو. لوطو على حساب عدد السنوات ديال العمل. بالنسبة لهاد السيد هو 10%. دونك 2280 زائد 568 في 10% تساوي 284.8. لي بريم دونسيانتي. زانديميتي دو ترونسبور خديناها مباشرة من التمرين هي 80. انديميتي دو فونكسيون 100. انديميتي دو باني 100 اكسيتيرا اكسيتيرا اكسيتيرا. بالنسبة للفري دو ديبلاسمون جيستيفي التمرين كانوا عطاونا 300 درهم، ولكن 100 درهم فقط لي جيستيفي، دونك ناخدو غير 100 درهم. لوجمون دو فونكسيون افونس اوناتير 300. دونك لو سالير دو باز جلوبال هو التوتال ديال لو سالير دو باز بليس لو زور سيبلومونتير بليس لي بريم بليس لي زانديمينيتي بليس لي زافونتاج. دونك 2288 زائد 568 زائد 380 زائد 720 تساوي 4548. دونك ننتقلوا للمرحلة الثانية وهي حساب لو SPI salaire de base imposable. Donc salaire de base imposable يساوي le salaire de base global اللي شفنا ناقص les éléments exonérés. les éléments exonérés كما جمعناهم هنايا اللي هما ايضا انطلاقا من التمرين، نجيبهم انطلاقا من التمرين، وهما les frais de déplacement justifié يعتبر un élément exonéré. indemnité de panier 100 درهم اذا élément exonéré. indemnité de transport 80 درهم. التوتال ديالهم هو 100 زائد 100 زائد 80 تساوي 280. دونك salaire de base imposable هو SPG ناقص les éléments exonérés اللي هو 4548 ناقص 280 تساوي 4268. من بعد ننتقلوا هذه جميع هذه المراحل، هذه عبارة عن هذه المراحل كاملة باش نتلاقاو في التالي لو SNE سالير نيت امبوزابل اللي طالبينه منا في التمرين. باش تلاقاو ضروري نفوتو هاد المراحل كامل اللي شفنا. دونك قلنا من بعد لو SPE خصنا نجمعو لي ديديكسيون في التمرين، وكما شفنا سابقا في الكور هما لي فري بروفيسيونيل لا سينيسيس سي ام ار لامو لا سيروس جروب، كل وحده بالطريقه ديال الحساب ديالها. فري بروفيسيونيل القاعده هو اس بي اي ناقص افونتاج اون ناتير اي افونتاج اون نارج، نجمعهم الجوج نقصوهم من اس بي اي ونضربوهم في لوطو اللي عطيه لنا في التمرين طبعا.
بحال هاد المثال أن 4268 ناقص 300. 300 هي ستان، هي كما كانت عندنا في التمرين ان افونتاج الناتير تساوي 793.6 avec un plafond de 2333,3. دونك البلافو خص هاد المونطو في كل الأحوال ما يفوتناش 2333.3. دونك هنايا 793 مقبول. لاسينيسيس هو لو اس بي اي فوا لوطو 4268 في 4.29 يساوي 183.9. لو بلافو هو 6000. دونك 183 مقبولة، ما فاتتش البلافو. سي ام ار هي لو سالير دو باز دو سالير بريت امبوزابل موان لي زافونتاج اون ناتير فوا لوطو. نفس الشيء 4268 ناقص 300. 300 لحقاش هي هي الوحيدة اللي عندنا ان افونتاج اون ناتير في التمرين، اللي كتخصصها لا فونكسيون لوجمون دو فونكسيون فوا 6% عطاتنا 238.08. لامون نفس الشيء اس بي اي فوا لوطو عطاتنا 85.86. لاسيرونس جروب هي اس بي اي توجور ناقص افونتاج اون ناتير فوا لوطو 4268 ناقص 300 فوا لوطو 1.5 تساوي 59.52. دونك اس ان اي اللي كنبحثو عليه في التمرين هو القاعدة ديالو هي اس بي اي موان لو توتال دو ديديكسيون 4268 ناقص 793 ناقص 183.09 ناقص 238.38 ناقص 85.36 ناقص 59.52 تساوي 2908.35. دونك اس ان اي سالير نيت امبوزابل ايكال في التمرين لقينا هو كيساوي 2908.35. شكرا للمتابعة إخواني أخواتي، ما تنساوش تدعمونا بلايك وتبارطاجيو الفيديو مع الأصدقاء ديالكم وتخليو كومونتي، وإلى حصة قادمة.